مباراة الوداد والكوكب المراكشي. اخوان، ما تنساوش تدعمونا ب like، اشتراك في القناة، وتخلي شي commentaire زوين تعبر عن الراي ديالك اخي الودادي. المهم، مباراة غتكون صعيبة الاخوان، ولا سيما في ملعب مراكش الكبير. فريق الكوكب الاخوان راه ما كيخسرش، وهذا اخر هدف اللي سجلنا امام فريق الكوكب المراكشي في مركب محمد الخامس في اولى مباريات البطولة الوطنية. هدف اللي جا من توقيع وليد صبار بطريقة ملعوبه. اش نقول لكم الاخوان، الخيال العلمي. انا اللي لاحظت الاخوان بعد ما رجعت لهاد المباراة ان كانوا عندنا حلول هجوميه. الناس اللي كتعرف تجري بالكره، كتعرف dribbler، كتعرف دير حلول، وابرزهم الاخوان العالم لورش. انا البيلانتي اللي كان جا باش تصدى ليه الحارس بن عبيد. صراحة الوداد كانت غاده مزيان، باش ما نكذبوش على الله، وهذا الشيء كيثبتوا لنا المباريات الاخوان. كنا غاديين مزيان، كانوا عندنا دراري. شو الاخوان البيت اللي ماركا لورش، شوف الزمراوي الاخوان، ال passe اللي عطى لورش ولو ان hors-jeu. شوف الطريقة الاخوان باش استلم الكره وكيفاش، يعني اخوان الهدوء والكاريزما ديال هذا اللاعب بوحدو. والزمراوي الاخوان راه سمعت بعض اشاعات الاخوان انه باغيين يبيعوه، عندكم تمشيو تبيعوا لنا الزمراوي، وغندير عليه فيديو الاخوان، لان داك اللاعب راه ما كيتعوضش، وراه حاليا راه ما عندناش لعابه ال qualité ديال الزمراوي. حتى عزيز كي اخوان كان راه لاعب واحد الدور كبير الاخوان. المهم الاخوان، خليو لي الاراء ديالكم وشنو التوقع ديالكم من المباراة الاخوان، مباراة الكوكب المراكشي. اكتبوا لي الاراء ديالكم في التعاليق، وتحياتي وديما وداد ولا عزاء للحاقدين.